بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه. أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. في حلقة اليوم غادي نتطرق إلى موضوع قديم وجديد وقديم. نعاود الأسطوانة، وراه قلتها لكم، قلت لكم غيجي العام الجاي غادي نوقفو عاوتاني هنا في هاد الحلقة في هاد المنبر هذا، وغنتحدثو على نفس المشاكل، نفس الاختلالات، نفس الأخطاء، بدون حاسب ولا رقيب، وتبقى تعاود وتبقى تقر إلى الله أعلم إلى أن تنتهي مدة هاد الحكومة. نطلب الله تعالى أن يأتينا بمن يفيد هذا الشعب في الحكومة السابقة. العام اللي فات كان واحد الدعم ديال الأغنام على أساس باش المواطنين أولا بعدا باش ينقصو من السعر ديال اللحوم ديال الأغنام، ثانيا هذه الأهداف المسطرة، ثانيا باش المواطن يلقاو على الأقل أضحية يمكن يضحيو بها نهار العيد وتكون في متناول ديال القدرة الشرائية التي أنهكتها هذه الحكومة وقضت عليها. داروا 500 درهم كل راس، عفوهم الجمارك، عفوهم لا تي في، واحد المجموعة ديال الإعفاءات، ودخلوا مئات الآلاف ديال رؤوس الأغنام، دخلوا البقر الهجين اللي جابوه من برا، ما هو من البقر ولا أشباه البقر ولا من الجينات ديالو مخلوطة. المواطنين ما كانوش مستعدين نهائيا للاستهلاك ديالو، وما قابلينش أنهم يقربوا يستهلكوه. وكتقول الحكومة على أساس الخطوة هذه على أساس يهبطوا من الأسعار ديال اللحوم، لأن كان المرتقب باش تهبط، إذا كنقولوا من المرتقب أصلا حنا كنتطلعوا ترجع للثمن ديالها القديم ديال 70 و 75 درهم، وترجع الثمن كذلك، الثمن ديال الأغنام كذلك ترجع للسقف اللي يمكن يكون في متناول ديال المواطن. بينما أن شفنا في لو كونترير، العكس تماما هو اللي وقع. الفلوس ديال الدعم مشات إلى أصحاب اللوبيات والكروش الكبار اللي كيستثمروا في القطاع ديال الأغنام واللحوم بصفة عامة. دخلوا الفلوس ودخلوا الدعم ديالهم، دخلت الأغنام. وحنا شفنا في العيد الكبير النسبة ديال الأغنام اللي كانت معروضة في السوق من ديك الأغنام مدعمة قليل جدا، بل في بعض المناطق ما كاينش حسها أصلا نهائيا. وأتساءل علاش هاد الحكومة هادي ما تطرح السؤال وتقول فين مشات هاد الأغنام هادي؟ هما عارفين بأن راه مخبيينها على أساس يفوت العيد الكبير ويذبحوها ويقدموها للمجازر باش توصل للمواطن بالثمن اللي كانت عليه اللحم ديال الأغنام ديال 130 درهم. وداك البقر اللي صدعوا به الوقت، البقر الهجين اللي غير ريوق إلا شتيه ما تاكلش اللحم ديالو أصلا نهائيا. والساهم في تخفيض الثمن ديال البقري أبدا نهائيا. الثمن ديال البقري ما بين 90 حتى 100 درهم، على الآخر كتعطى 100 درهم ويبقى ب 90 درهم، غالبا عموما كيبقى في الثمن ديال 90 درهم. بينما الثمن ديال الأغنام في 130 درهم كيمشي واخا حتى 140 درهم. واش المواطن قاد باش يشري اللحم ديال الغلمي يشريه ب 130 ولا 140 درهم؟ واش المواطن قاد أنه يشري الثمن ديال البقري ب 90 درهم؟ وأصلا الحكومة ما سقفتش الأسعار، الثمن ديال الخضر طالع، الثمن ديال الفواكه طالع، ثمن المواد الغذائية طالعة، جميع المواد، كل ما يستهلكه المواطن سواء من غذاء أو غير غذاء كلها تزادت وارتفعت، وقصات واحد العدد كبير ديال الشريحة ديال الشعب، وبقات واحد الفئة معينة من الشعب المغربي اللي معروفة بشوية الرفاهية هي اللي ولات عايشة ومبرها في البلاد، مقابل لا تقاعد ما تحسن إلى يومنا هذا. خليك بلا ما نهضروا على المصيبة الكحلة ديال النقابات، ديال داك كنسميه اتفاق العار اللي دارتو النقابات مع الحكومة، وكيعتبروا بأنه إنجاز وليس بإنجاز، مخرجات ديالو هي عار
صراحة تتحمل في هاد النقابات المسؤولية ديالها، كيضحكوا على الشعب بواحد الزيادة هزيلة جدا، ما كتحرك وما تحركش نهائيا القدرة الشرائية ديالو، أنه على أساس يرجع على الأقل المستوى ديال العيش الكريم ويتبجحون بها. وحنا كنعرفوا أن هذيك مسرحية، حنا كنعتقدوا وكنعتبروا داكشي كله كان مجرد مسرحية، أن النقابات مصداقيتها مشات. مصلحة من؟ كلكم كتعرفوا، بلا ما نقول لكم، نعرف كلكم كتعرفوا شكون اللي كيستافد من هذه الاتفاقية هذه. إنما المواطن المغربي لم يستفد من جميعها شيء، وديك الاستفادة اللي داروا هما استفادة هزيلة جدا. حنا عارفين شنو دايرين، زيد على ثمن البترول اللي الآن هو وصل دابا ل 15 درهم و 16 سنتيم، وممكن هو معرض للارتفاع. ما كنشوفوش أسباب على المستوى الدولي اللي كتدفع عليهم أنهم يطلعوا على هذا المستوى هذا، وبالمقابل ما كاين حتى شي إجراء على أساس يغطيو على ثمن البترول باش يخفضوا التكلفة وتقل على القدرة الشرائية ديال الشعب، على أساس يفتحوا لسامير. وعندنا حنا من لسامير للتكرير ديال البترول، الخزانات ديالها قاعدين، موظفين ديالها خدامين، ولكن المصفات ما خداماش ولا تفيد الاقتصاد المغربي ولا الشعب المغربي بأي شيء، رغم أنها ملك للشعب المغربي والحلول هي موجودة. ولكن لا أحد يقول لك راه السيد رئيس الناطق الرسمي باسم الحكومة أستاذ بيتاس كيقول بأنها دخل في التصفية القضائية. أستاذ بيتاس راه كنا عارفين الملف ديال سمير، هذا ضحك على الدقون. عرفنا التصفية القضائية، واش التصفية القضائية شكون اللي كيساند، شكون اللي داخل في القضاء بلا سمير؟ داخلين الجمارك والأبناك المغربية. واش الحكومة ما تقدش تصفي هاد المسائل هادو؟ تشوف شي طريقة وسيلة على أساس الجمارك والأبناك المغربية تدخل في قضية لسامير، تخدم لسامير في انتظار أن تسترجع الأموال ديالها اللي بقات في الذمة ديال المصفات هادي، وترجع المصفات ديك الساعة ويتناقشوا ديك الساعة واش تفوت ولا تبقى في ملك ديال الشعب، رغم أنها هي قرار ديال الشعب، لأن مهمة جدا عندها متعلقة بالعصب ديال الاقتصاد ديال المغرب. فعلا ما غاديش تكون نهائيا، لأن يمكن يتخذوا القرار السياسي. واحد الحكومة اللي كيترأسها رئيس حكومة اللي هو رجل أعمال ومن كبار ديال الباترونات ديال هو الرائد ديال المحروقات في المغرب، وجميع ماشي غير هو، مجموعة ديال الناس اللي معاه في هذا الميدان هذا ماشي مصلحتهم أن مصفات بلا سمير أن ترجع الحيز الوجود، لأن غادي تحرموا مجموعة ديال المصالح اللي غادي تمشي ليهم. وكنا كنعرفوا هذا الملف هذا وهضموا الشعب المغربي، ولكن استغرب علاش الحكومة ما هضماتوش. أنا ما فهمتش، هما عارفين بأن الشعب المغربي راه عاق وفاق، واش حيت ما تحركش الشعب المغربي على أساس يقول الصوت ديالو، يوقف أوساط هاد الحكومة هادي، أوساط اللوبيات اللي مستغلينو في هاد الفترة هادي؟ ممكن هذا ممكن هذا من الأسباب، لأن الشعب والفعاليات ديالو كاملة. ما نهضرش على البرلمانية، البرلمان كاين واحد القلة قليلة تعد على الأصابع ولا تحرك شيئا نهائيا. اللي بغاو هذوك الناس هو اللي غادي يكون عندهم الأغلبية في البرلمان. وثانيا احترموا هذوك الأقلية المعارضة على أساس تهضر ما تهضر تدعية داكشي هو راه قروه في الكواليس، كيتقرر كاع اللي غيكون كيجيو كيحطوا في البرلمان في إطار واحد المسرحية ديمقراطية، على أساس راه مروه من طرف مجموعة ديال المراحل توصل إما من عند النواب من الأمل العام الحكومة، إما من الأمل العام الحكومة لمجلس النواب، ولكن كلا الاتجاهين كيعطي نفس النتيجة، أن اللي بغاو هو اللي غادي يكون. ولكن الحمد لله حنا باقي عندنا الأمل، لأن ملي تمشي هذه الحكومة هذه تكون تعرفوا الشعب المغربي بأن جميع القوانين اللي قرروها هاد الناس هادو، نتمنى من عند الله عز وجل تطلع واحد الحكومة مواطنة مستقبلا إن شاء الله للبرلمان وتحكم في الحكومة، وغادي ترجع جميع القوانين التي أقرها هؤلاء واللي كانت ضد المصلحة ديال الشعب، وما ماشي مصلحتهم، ما نفعتنا بحتى حاجة أن يتعاد النظر في هذه القوانين هذو إن شاء الله تعالى وترجع المياه لمجاريها. ماشي مشكل، حنا غادي نصبروا، الدكاك غادوز علينا وغنصبروا هاد السنين، هاد العامين هاد السنين بقات لكم. البترول بصفات ما خدمتوها باش سقفتوا الأسعار، الأموال نفعتوا بها
الفلاحات ديال برا ديال اسبانيا والبلدان اللي استوردوا منها، وندافعوا منها اللوبيات ديال قطاع اللحوم في المغرب. المواطن ما استفاد حاجه، بقات اللحوم في الثمن ديالها، بقى القدره الشرائيه ديال المواطن في مكانها، الزياده في التقاعد ما كايناش، الزياده الهزيله ديال اللي تقررت مخرجات ديال اتفاق العار اللي كان ما بين النقابه والحكومه لا يفيد بشيء، لا يسمن ولا يجوع، لا يسمن ولا يغني من جوع بالنسبه للطبقه الكادحه اللي كتاكل راسها في المغرب. وقس على ذلك مجموعه ديال المسائل. دابا عاود الاسطو نفس الاسطوانه، انا غير كنذكركم بالتراكمات. التراكمات انا ما فهمتش، انا والله العظيم اني استحي بلاصتكم ان نخرجوا امام الشعب ونبداو نخطبوا. حنا كنعرفوا داك الشعب اللي كنخطبوا قدامه في التلفازه وكتلوحوا التصريحات وهذا، بانه كونوا على يقين من وراء الشاشه راه عارفين شكون كيديرها، ما كيمدحكمش، لا يمدحكم ولا يحبكم كما قلت لكم واحد المره. وكونوا على يقين، ما تسمعوش منه شي كلام. لو انكم كانت كل كاميرا في كل بيت كيكون فيها مثلا رئيس الحكومه في البرلمان انه كيجاوب على الاسئله ولا كيدير التقرير ديال التصريح ديالو ولا اي حاجه، ولا كاين اجتماع ولا ديال السي بيتاش، ولا كونوا على يقين لو انكم حطيتوا كاميرا في كل دار غادي تعرفوا الى اي مدى وصل الغضب ديال الشعب المغربي لواحد الاحتقان خطير جدا، اللي ما يعطيكمش حتى الوجه انكم تمشيو في الشارع وتبقوا تشوفوا فيه ويشوف فيكم. ولكن اش غنديروا، رزق الله. دابا نرجعوا للمساله ديال الاغنام. غادي تعاود الكاسيطه من جديد، الدور تنرجعوا عاوتاني، ها هما يستافدوا. ولكن وتوقفوا على الاخطاء ديال السنه اللي فات، العام اللي فات. اغنام مستورده ما بانت في السوق الا بواحد النسبه قليله جدا، والاغنام طلعت للجبل للسقف. المواطن بصعوبه مسكين كيبدا يشري، الا لقى شي مسيس يزرو عنده للدار ولا بعد الخير، خاطر اغلبيتهم مساكن ما عيدوش اصلا نهائيا. وهذا العام نفس الاخطاء غادي تتكرر، نفس الثغرات غتبقى. واش زعما ما كيشوفوش هما الثغرات؟ لا كيشوفوا وعارفين فين كاين نقطه الضعف، ولكن تعمدوا انهم يخذلوا، لان الانسان ما كيصحش الخطا انه راه كيتعمد باش يديروا. ملي كتشوفوا ان اموال كلها ملايين ديال ملايير ديال الدراهم، ملايين ديال الدراهم ديال المغاربه وملايير ديال السنتيمات مشات هباء منثورا في المال العام لهاد اللوبي ديال قطاع اللحوم، وما استطاعش انه باش يرخص الضحيه ديال المغاربه. حتى الاجراء ما كايناش، الدعم اللي تعطى لهاد الناس هادو ما كاينش واحد الاجراء اللي هي صارمه. شنو الاجراء اللي كديروا؟ شنو هي؟ كتفرضوا على المستورد انه الا يدخل بعد الغنم مسبقا ويحط واحد 5 دراهم على كل راس باش يضمنوا بانه داكشي باش تصرح وما يطيحش على 1000 راس، خصو على الاقل 1000 راس الفوق، ويضمن انه يدخل دوك الاغنام كامله. ايوا صافي هادشي اللي كاين. وقبل الاغنام ما تفوتش، ما تطيحش على 30 كيلو. ولكن حنا الاجراء وهو كيفاش غادي تراقبوا هاد الاغنام مستورده واش كاينه في السوق ولا ما كايناش في السوق. وزعما هاد الحكومه كلها بالادمغه ديالكم بالخبره اللي ديال رجال الاعمال اللي كيدبروا الامور معاها، وغتقدوش تلقاو زعما الاجراءات كتلقاو من جهه الشعب. الا غديروا شي اجراء اللي يمكن يقج القدره الشرائيه ديال المواطن كتسرعوا عليه، ولكن باش تلقاو اجراء ديروا اجراء تقجوا هذاك اللوبي على اساس تلقاو شي طريقه، تبتكروا طريقه اجراء ميداني باش تراقبوا عدد الرؤوس اللي دخل، واش كلها حطها في السوق او لا ما حطهاش في السوق، او لا واش الثمن باش كيبيع هو الثمن اللي هو خصو يكون اصلا من خلال الدعم. لا نرى شيئا من ذلك. فشلتوا في العام اللي فات في التدبير ديال الاموال هذه ديال الدعم ديال الاغنام والبقر، وهذا العام غادي تفشلوا عاوتاني في نفس الطريقه، كما فشلتوا في القضيه ديال المغرب الاخضر، كما فشلتوا في تحقيق الاكتفاء الذاتي ديالنا من الخضر والفواكه، وسايرين كتبقاو تعلفوا في الاسواق الاوروبيه والافريقيه على اساس العمله الصعبه تدخلوها. كما فشلتوا كذلك في قضيه تدبير المياه في الفلاحه. اللهم واحد المساله، واحد الاجراء داروه مؤخرا
باش ما نكونوش عدميين. اجراء زوين خزاب مزيان، ولكن نتمنوا هذاك الذكاء وذاك الاجتهاد انه يعم، ان يكون يعمم على القطاعات الاخرى، على تدابير في اجراءات اخرى اللي كتم في قطاعات اخرى متعلقه بالحياه والحياه الكريمه ديال المغاربه. وغادي يكون ان شاء الله في الحلقه المجيه مورا هذه ان شاء الله تعالى غنهضروا على هذه القضيه هذه ديال الأنصة والمالية والأنصة، قضية الفلاحة وتدبير المسائل الفلاحية اللي كتستهلك لنا الماء. دابا شنو المشكل دابا اللي كيطرح؟ أنا أوجه النداء إلى الأحرار من المدنيين، من المفاعلين المدنيين، والأحرار من الحقوقيين ديال المغاربة، والأحرار من البرلمانيين والأحزاب الحرة العديدة اللي معروفة أنها تجسنا بالنبض الشعب ديال الشعب، وهي جزء من النبض ديال الشعب. كنطلب منكم الله يجزيكم بخير، طالبوا بتسقيف الأسعار، طالبوا بتسقيف الأسعار، ولا كون شي جبهة وطنية على أساس تقوي هاد الجبهة، غير يكون واحد النوع التنسيق والتعاون بعضياتنا باش نطالبوا بتسقيف الأسعار. من حقنا كحق شعبي، علاش؟ حق دستوري عباد الله، واش علاش ميتعطاش لينا؟ هذا راه كاين في قانون حرية الأسعار والمنافسة، من حقنا. أو لا على الأقل الله يكثر خيركم الفاعلين المدنيين الحقوقيين على المستوى ديال المملكة نتفقوا نديروا واحد الإطار رسمي. هذا الإطار شكون تكون لنا نادم البرلمان لن يستطيع أن يوقف هذا الجشع ديال اللوبيات اللي كاين في بلادنا، أو لا فشل في إيقافهم، ولا المال العام كأنه مال سايب، غير اللي جا كيتصرف كيما بغا بداك المال العام، يعطي القطاعات اللي كيشوفها عاجباه وما يعطيش القطاعات اللي ما عاجباهش. المال العام ليس هكذا تورد للبيع. إذا ضروري نفكروا نديروا واحد الإطار وطني، واحد الهيئة وطنية لمراقبة تدبير المال العام، ماشي فقط القضية ديال الرشوة ولا التدبير ديال الصفقات العمومية ديال الجماعات المحلية. خصنا نرفعوا شوية المستوى، نمشيو للتدبير المالية ديال الحكومات، خص تكون محاسبة ديالها، تكون محاسبة. ما يمكنش تجي حكومة تلقى الأموال ديال الشعب محطوطة وتبدا حسب هواها دير اللي بغات، تستمر هنا تعطي لهذا ما تعطيش لهذا، هذا القطاع تعاون هذا القطاع ما تعاونوش، هذه الجمعية تعطيها هذه الجمعية ما تعطيهاش، هذا النقب. لا كاش نستمروا بهذه الطريقة هذه، لأن كتزيدوا تفقروا الشعب، كتفقروا ماديا وغادي تفقروا حتى معنويا، والكرامة ديالو غادي تحطموها له. راه إلا مشيتو تحيدوا تقتلوا الغيرة في الشعب على بلادو راه ارتكبتوا جرم خطير جدا. إذا كنقول لكم بأن الأغنام ديال عيد الأضحى استعدوا أنها تكون غادي تطلع كما طلعت مطيشة دابا، هي عاود طلعت مع شهور قدام، والخضرة غادي كطلع حتى هي. كنرجعوا مشاريع، وغنهضروا على الموضوع هذا في الحلقة المقبلة إن شاء الله تعالى. إذا كونوا مستعدين بأن لن يكون تغيير، هذا بشهادة ديال مجموعة ديال المهنيين الفلاحيين وديال جمعيات مهنية فلاحية اللي هما متخصصين في قطاع الأغنام، كيقولوا كيصرحوا بأنه الأغنام غتزاد أكثر من بين 1000 و 1500 حتى 2000 1500، بين 1500 و 2000 درهم. كاين اللي كيقول عاوتاني من 1000 درهم حتى 1500 درهم، غادي تزاد على العام اللي فات، أو واحد النسبة أو ديال 1000 درهم تقريبا غادي تزاد. ملي كنسمعوا دابا الأحوال بمليون و 20,000 ريال، مليون 11,000 درهم، 12,000 درهم، مليون و40، كتسمع مليون و40 مليون، ما كاين غير مليون. ما عمرنا في حياتنا تخيلنا أن في بلد المغرب اللي هو بلد فلاحي محض نبداو نسمعوا أن الغنم تتباع بمليون، كتسمع مليون الفوق. حاولي سردي كتسمع مليون الفوق، هما كيقول لك قضية الأعلاف كذا هذه إلى آخره. واش عباد الله بالله عليكم، واش حكومة اللي عجزتها الأعلاف والعلف ما قديتوش توجدوه في السوق، ديروا الاكتفاء الذاتي في السوق؟ فين هي المصانع، فين هي الحقول؟ علاش ما تدبروا هذا الأمر هذا؟ وعجزكم العلف ما قديتوش توجدوا البلاد الكسابة وتوجدوا باش تخرجونا من هذا المأزق هذا اللي حنا كنعيشوا فيه. وننتظروا منكم أنكم تبرعونا وتزيدونا في التقاعد وتزيدونا في الأجور وتزيدوا. إنه ضحك على الدقون، والله المستعان.
أكتفي بهذا القدر، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.